أنا الأحق بقلبك أيتها الأميرة، لقد تفوق هجائي على هجائه. صبرا يا سيد أبا يوسف، انتظر حتى نسمع الهجاء الأخير لعفروتو ابن السيوف، ثم نقرر بعدها من الذي سوف يفوز بيدي. سوف رقص الجن، قطع أقسام، أسيح الزبدة، حطه في الطاسة، شوح الكبدة. عفروتو هجاءك رائع، مبهر حقيقة. طاسة؟ ماذا تعني؟ يعني بذمة أهلك أنت تسأل عن الطاسة ولا تسألني عن تشويح الكبدة؟ من الفائز إذن؟ من اخترتِ كي يفوز بقلبك؟ يبدو أن نتيجة الهجاء الآن هي التعادل. دعونا نلجأ إذن إلى ضربات الهجاء الترجيحية. وكيف هذا؟ أنت بيت وهو بيت عشان ننجز، عشان ورايا كوافير. إذن سوف أدس لك السم في شعري. تدس لنا السم؟ أنا بقى سوف أدس أصابعي في عينك، وأنا سأدس لك الملح في ما خلاص بقى يا شباب، هنقضيها دس ولا إيه؟ دس؟ أنا دسه، هو يدسني، فأنا أرزعك بار، أنت ترزعني بار، السين يولع. السين؟ تقصد حرف السين؟ أصل لو كده ليه مش الشين؟ ليه مش العين؟ اكمنها فلقت الحجر. لا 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 لا، رايح أنت يا مولاتي. تصدق الدس ده هيخلي الهجاء أحلى بكتير؟ شوية ورد بلاي على تظبيط في الفلو وهنسفف الناس التراب. التراب؟ تقصد التراب؟ whatever، عندنا في القبيلة بنقولها كده. حلو نسففهم التراب دي، مزيكا سف التراب. أنا معاك يا برو، بيس يا برو، يلا بينا. أوكي يا برو. أنت يا ابني أنت وهو سايبني ورايحين فين؟ هروح نجيب لنا كام تيشيرتايه اوفر سايز، اظن ده مش منظر ناس بتدس. لا حول ولا قوة الا بالله، العرسان طاروا مني. طب اشوف ويجز يتجوزني بقى ولا ايه؟ اكمني اميرة. أعزائي المشاهدين السلام عليكم وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. عزيزي المشاهد الجميل، خفف ملابسك وجهز شمسيتك. يا أبو حماد هنصيف ولا إيه؟ لا يا عزيزي، إحنا رايحين شبه الجزيرة العربية اللي أنت بتحبها، وتحديدا رايحين لجمرات العرب. جمرات العرب ده مصطلح بيطلق على القبيلة اللي ما بتتحالفش مع حد ولا بتدخل عشائر أصغر جواها. قصدك يا أبو حماد قبائل منبوذة؟ أنت اللي منبوذ. دي قبيلة قوية لوحدها لدرجة إنها حتى مش محتاجة تحالفات، ودي حاجة نادرة تدعو للفخر. خليني أقول لك إن جمرات العرب في الجاهلية بدايات الإسلام كانوا أول عن آخر 4 قبائل: بنو ضبة، وبنو عبس، بنو كعب بن الحارث، والأخيرة اللي تهمنا اللي عليها العين بنو نمير. بنو نمير هم قبيله من قوتهم كان كلام زعيمهم بيمشي على نص الجزيره العربيه، لدرجه انه كان بيتسمى الرئيس، طريقه بتخلي النميريين يشعروا بالفخر والغطرسه. المصادر بتقول لو كنت جبت حد من النميريين دول وسالته انت منين، كان هيفخم صوته ويقول لك من بني نمير. بتمر السنين وبيحكم القبيله شاب قوي اسمه عبيد، وشهرته الراعي. عبيد فارس شجاع خسر عينه في حرب من حروب قبيلته، شاعر مفوه من فحول الشعر في العصر الاموي، وتلقب بشاعر مضر. مضر هم فرع من العرب العدنانيين، صحابك العدنانيين والقحطانيين، البيف التاريخي اللي ما بينهم، كلاسيكو شبه الجزيره. فرع مضر بيضم تقريبا تلت العرب، والتلت ده مش اي تلت، ده منتخب عالم: قريش وتميم وهوازن واسد وعبس. تخيل بقى يا عزيزي ان عبيد اللي بيلقب بالراعي ده هو الصوت الشعري لكل هذه القبائل. متخيل كم التبجيل؟ متخيل صوته بيوصل لكام واحد؟ تلت قبائل العرب. وخلال زياره للبصره بينزل الراعي زعيم نمير وشاعرها، بيروح يقعد عند قريبه واحد اسمه عراضة النميري. عم عراضة ده ضايف الراجل واكله وسكره لحد ما السكر اتمكن منهم وما بقوش قادرين يسلبوا طول. وفي لحظه انثى عشان الكلام يحلو، عراضة طلب من الراعي انه يقول شعر ضد جرير. عراضة طلب كده من الراعي عشان ينصر صاحبه الفرزدق. طبعا انت اكيد سمعت في اي نسخه من كتاب الاضواء عن الماتش الداير بين الفرزدق وجرير. طلاب كتير خسوا سمعتهم في الحوار ده. في الوقت ده البيف ما بينهم كان سورس التسليه لاهل البصره، بل ان بعض المصادر بتقول ان هم كانوا تسليه العرب كلهم. 2 شعراء من قبيله تميم نازلين سلخ في بعض، حرب هجاء متبادله ما بينهم مستمره لسنين. المهم يا عزيزي ان الراعي النميري الخمره هتلعب في دماغه، القعده كانت رايقه والضحك كان رايح جاي، وعراضة صارف ومكلف في العزومه، فالراعي ما رضيش يرفض له طلب. وهيحجوا جرير في قصيده من بيت واحد بس: يا صاحبي دنا الاصيل فسيره، غلب الفرزدق بالهجاء جريرا. ايوه كده راح افرجه. جرير سمع بيت الراعي اتضايق، ولكنه احترم القرابه لان الاتنين من مضر، فقام راح عاتبه كده بلطف، قال له انا والفرزدق ولاد عم وشعراء وبندس في بعض ليل ونهار، الموضوع ما عادش حرب، الموضوع بقى شغلانه، فيعني الموضوع كبير وقديم وخارج عنك انت يا زعيم، خليك في حالك، او على حسب تعبير جرير: ما عليك غلبه المغلوب ولا لك غلبه الغالب. يعني لا هتخسر مع الخسران ولا هتفرع مع الكسبان. الراعي سمع كلام جرير واقتنع بيه، وقام قال له بكره هعتذر لك قدام سوق المربد كله. وتاني يوم جرير جاي
وهو ماشي على رجله قابل الراعي راكب بغلته في السوق، وقبل ما يصطلحوا بيطلع من وسط الزحمه جندل ابن الراعي وهيقوم قايل لابوه الراعي معقول يابا هتعتذر وتذلنا قدام الكلب ده؟ هتصغرنا في سوق المربد كله يابا. وراح غامس بغله ابوه فطلعت جري اتخبطت جرير ومقعاه، الراجل وقع على الارض ووشه اتعفر بالتراب وبقى فرجه السوق. جرير بص لجندل ابن الراعي وقال له وهو حاسس بالحرج والذل قدام الناس اما والله يا ابن بروع لتاتين بني نمير باعباء ثقال. ثانيه واحده يا ابو حميد، ايه يا ابن بروع دي؟ هل دي شتيمه ولا دي اسم امه؟ لا يا عزيزي هي اسم سته عشان يعني تتلخبط اكتر. بروع دي تبقى ام الراعي النميري والد جندل الواد الصغير اللي هق البغله. طبعا هنا يا عزيزي في كارثه حصلت. اسوأ حاجه عند العرب ان انت تعادي شاعر، خاصه مع الفرس عادي، زعل الروم مفيش مشكله، بس تعادي شاعر لا، وكمان بموهبه جرير. جرير اول ما روح قال لخادمه زد دهن سراجك، يعني زود زيت المصباح، عندنا سهره كتابه القعده صباحي. لا جرير بقول لك ايه، امسك دهن سراجك. جرير قرر يقعد يعمل برين ستورمنج للصبح، هيطبق على جندل والراعي وبروع وبني نمير كلهم. تاني يوم الصبح الديدلاين كان جه، قفل اللي وراه كنترول اس، سمى الفايل شرف بني نمير فاينل 2. فتشوف الناس الصبح في سوق مربد متفاجئه بجرير وهو داخل على الراعي بابنه جندل وبيجلدهم بالشعر: اتلتمسوا السبابه بنو نمير فقد وابيهم لاقوا سبابه. يعني عايزين تتشتموا؟ حاضر، تلعبوا جوله نلعبوا جوله. بعد كده جرير بص لجندل ابن الراعي ورمى قنبلته الشعريه في وشه: اجندل ما تقول بنو نمير اذا ما في بيك غابه. معلش يا عزيزي على الحتتين دول عشان احنا دخلنا في حته عبد العاطي في الجاهليه اللي بيحاول يقولوا يعني ان هو بيعيب في ابوه. بعدها شعر جرير هيمتد ويدشمل كرامه بني نمير كلها، ما حدش هيسلم من لسانه. جرير هينقض على بني نمير بشعره زي الصقر، او على حسب تعبيره: انا البازي المدل على نمير، اتحت من السماء لها انصبابا فلا صلى الاله على نمير ولا سقيت قبورهم السحابه. بمعنى ان انا هنزل انقض عليكم من وسط السماء زي الصقر. البازا فندي ده يعني الصقر فندي. بعد ما دعا عليهم يقعدوا في جفاف وخطف الرجاله، بدا يهجو في نساء القبيله: اذا حلت نساء بني نمير على تبراكه خبثت الترابه. يعني نساء بني نمير لو قعدت على التراب هتوسخه. معقول يا ابو حميد يقول كده على جماعتهم ما عملش حساب للرجاله؟ رجاله ايه يا عزيزي؟ اسكت ما تعرفش قال عنهم ايه. ولو وزنت حلوم بني نمير على الميزان ما وزنت ذبابه، فصبرا يا تيوس بني نمير فان الحرب موقده شهابه. يعني لو جبت عقل بني نمير ورجحتهم كده وحكمتهم وحطيتهم على الميزان كانك حاطط دبانه، وبعد كده بيعتبرهم تيوس وبيتوعدهم بالحرب. يا نهار اسود يا ابو حميد، الراجل ده لسانه طويل. اسكت ده لسه. جرير كمان بخبث هيقارن قبيله نمير باخواتها قبيله كعب وكلاب ويخليها الادنى بينهم، اقل واحده فيهم. هيقول كده: في بيت خالد هيخسف ببني نمير الارض، فغض الطرف انك من نمير فلا كعبا بلغت ولا كلابه. يعني اخشع كده وعينك في الارض، يالا انت من نمير، ده انت لا طلت ده ولا طلت ده. بعد كده راح خاتم بصفحه مدويه: فلولا الغر من سلفي كلاب وكعب لاغتصبتكم اغتصابا. يا وصلت ابو حميد لاغتصبتكم، وكمان وراها مفعول مطلق بياكدها. باختصار يا عزيزي كان هناك معزتين في بني نمير، دول اللي ما اتشتموش بس. الراعي اللي كنت بحكي لك عنه، اللي كنت بقول لك ان هو فارس وفحل الشعر، شاف كرامته وكرامه قبيلته وهي بتتمرمغ في التراب، حاول يرد ما طلعش منه غير 3 ابيات ضعفاء بنفس القافيه. بعدها سكت وعارف انه خلاص كده انهزم. الله حرقك يا جندل، انت اللي جبت لي الشتيمه. وراح واخد ابنه اللي جاب له المهزقه دي وطالع بيها على القبيله. كان بيت ربنا ان الاخبار ما تكونش لسه وصلت للقبيله، راح لقاها سابقه على هناك وشرف بني نمير ترند رقم 1. بني نمير وشوشهم كانت في الارض من الفضيحه: جبت لنا العار يا زعيم انت وابنك. بتختم المصادر مصير الراعي بتتكلم عنه بحزن وبتقول: اذله الهجاء في القصيده مما ادى الى وفاته بعد ذلك بمده قصيره. دي من اوائل عمليات الاغتيالات المعنويه. يا ابو حميد يعني الشعر القاسي ده ممكن يقتل؟ ممكن جدا يا عزيزي، وخصوصا شعر الهجاء. لما امسك واحد اسلخه تريقه وتبدا قبيلته والناس كلها بتكرر التريقه اللي انا اتريقتها عليه بالبلاغه بتاعتي، هودي وشي فين؟ ما ده اغتيال معنوي، حولته لاضحوكه. منظره ايه قدام اهله قدام قبيلته؟ عملت له كانسلنج. دي كانت الكانسل كالتشر في العرب كالتشر. شعر الهجاء ما يعتبرش شعر عادي، وانما سلاح في ايد الشاعر، سيف متسلط على رؤوس اعدائه. والهجاء هو بطل حكايتنا النهارده. أول حاجة وصلت لنا من الهجاء يا عزيزي صورة بدائية اسمها المنافرات، ودي كانت بتحصل في الجاهلية لما 2 يتنافسوا على الشرف والسيادة، سواء كانوا ال2 دول قبائل متنافسة أو 2 من سادة نفس القبيلة. طب أبو حميد ليه اتسمت منافرة؟ على حسب كتاب الهجاء والهجاؤون في الجاهلية قيل لأنهم كانوا يقولون عند المنافرة: أنا أعز نفرة. المنافرة كانت حدث عظيم، باتل كده يا عزيزي، كل واحد بقى رايح كده ومعاه البفة من قبيلته. عارف يا عزيزي العيال اللي بتبقى لابسة أوفر سايز وماسكة ريد بول وعمالة تعمل كده؟ الطرفين قبل ما يتواجهوا بيحطوا رهن عدد معين من الإبل بحيث اللي يخسر يدفعهم، بيلعبوا على اللي يشيل، وبين الطرفين في حكم بيحكم بينهم، بيقيم الشعر وكمان بيضمن تنفيذ الحكم على الخسران. واحده يا عزيزي من الطرق اللي بتخليه يضمن تنفيذ الحكم انه بياخد عيال الناس اللي هتواجه بعض رهن. تعالى يا حبيبي يلا على بال ما بابا يخلص يشبع في عمه.
لو بابا طلع قليل الادب هتروح وكله يبقى زي الفل، ولو طلع بقى فاشل في قله الادب فان شاء الله هننفذ الحكم، ويجي بقى يبدلك بشويه ابل صغيرين وتروح معاه. بعد كده يا عزيزي بتبدا المنافره والطرفين يقفوا قدام الحكم، كل واحد يقول مميزاته، بعد كده يسرد العيوب اللي هو شايفها في الخصم اللي قدامه. بعد كده يجي خطيب من كل فريق مهمته انه يقنع الحكم بان المرشح بتاعه كان شعره اقوى وانه اولى بالسياده والزعامه من الخصم. وبعد حكم الحكم بيبقى معانا كسبان وخسران، اللي بيخسر كل حاجه، بيخسر فرصه الزعامه وبيخسر الثروه، والاهم بيخسر كبريائه. وده يا عزيزي بيبين لك اهميه الشعر اللي بيتقال في المنافره. مثلا المنافره اللي دارت بين عامر بن الطفيل وعلقمه ابن علاثه على زعامه قبيله هوازن، الحكم كان من قريش، وقدامه واحد من انصار علقمه قال: يا لقريش بينوا الكلام انا رضينا منكم الاحكام. عشان يترد عليه من الفريق الثاني: اصدد فقد ينفعك الصدود، ساد ابونا قبل ان تسودوا. خليك ساكت، احنا ابونا كان زعيم قبل ما انتوا تشموها. هنا الخطيب بتاع الفريق الثاني كانش بيقول الكلام ده للحكم، لا ده كان بيوجهه لخطيب الفريق المنافس. هنا قوه المنافسين بتاثر على اي حكم، هيلفوا على حكام كتير واغلبهم هيخافوا ان هم يحكموا. احنا معانا ماتش الفرقتين جاهزين وكله عايز يلعب، بس الحكم مش عايز يحكم، كله خايف من رد فعل الخسران، لحد ما هيحكم بينهم هارب بن سنان، ولكنه هيحكم بالتعادل ويقول: انتما كركبتي البعير الاضرم يقعان على الارض معا. يعني انتوا الاثنين متساويين زي ركبتين الجمل كده، بتطلعوا مع بعض وبتنزلوا مع بعض. دي من اوائل التثبيتات وتليس الموقف في التاريخ. المنافرات يا عزيزي او الراب باتلز دي على حسب المصادر هي اقدم صور فن الهجاء عند العرب، وتقدر من الزاويه دي تقفش البعد الاجتماعي اللي ورا الشعر الهجائي. في بداياته الناس يا اما كانت بتتنافس يا اما القبائل بتزاحم بعضها، وهنا بيتجلى البعد الاجتماعي اللي بكلمك عنه ده في اماكن زي سوق عكاظ والمربد. ولكن زي ما انت ممكن تكون عارف، عكاظ تحديدا كان بؤره ادبيه بارزه في الجاهليه. الطلاب بقى اللي نجحوا في سؤال الادب اللي فات يقعوا هنا في البلاغه. سوق عكاظ هو الراعي الرسمي لملاحق العربي. في معجم البلدان بيوصف ياقوت الحموي سر تسميته بعكاظ ليه؟ لان العرب كانت تجتمع فيه فيعقظ بعضهم بعضا بالفخار. عكاظ جايه من يعكس. ايوه كده يا ابو حماد، وضح الامور. يعني ايه بقى يعكس؟ يعني يدعك. يعني العرب كانوا بيتجمعوا في السوق ده يدعكوا بعض بالفخر. دربي كلامي بينتهي بنسف احد الطرفين وقصف جبهته تماما. الاسواق جنب اهميتها الاقتصاديه فهيكون لها كمان وزن ثقافي. دخولك السوق عامل زي ما تكون داخل على اليوتيوب كده، نازل منصه. السوق كان زي الالجوريزم كده، بيسلط الضوء على الشعراء المهره. شعر كويس وداني ماشي حلو وبتيجي السوق كتير هتبدا تسمع، ومن خلال الاسواق هينتشر شعر الهجاء. ولان العرب ما كانوش بيبطلوا حروب مع بعض، فتقدر تقول ان شعر الهجاء ده كان هو القوه الناعمه، القوه الناعمه اللي بتغذي الحروب دي. وسوق عكاظ كان هو الميدان. ومن عكاظ ومع السنين انتشر شعر الهجاء بين العرب. تعالى يا عزيزي اخدك من ايدك نسيب عكاظ ونروح يثرب المدينه المنوره. لو رحت يا عزيزي على يثرب هتلاقي الهجاء هناك بيتبلور بشكل جديد، لان هناك حروب الاوس والخزرج كانت ممتده لما يوازي 140 سنه. الطرفين قاعدين في يثرب وشهم في وش بعض، فيعني بدا الهجاء بينهم يبقى زيه زي الحرب، ممتد. شاعر يقول فالتاني يرد عليه وهي ماشيه، ماتش بينج بونج مطول. ده هينتج الصوره الاوليه لما يسمى بالنقائد. النقائد هي ان شاعر يقول قصيده وشاعر تاني ينقد الحجج اللي فيها، ينقدها بقصيده مضاده بنفس الوزن والبحر والقافيه والموضوع. ينقد هنا مش ريفيو، ينقد هنا من الهدم والتقليل، عشان كده اسمها النقائد. ومن هذا البينج بونج نقدر ننتقل لبدايات نقائد جرير والفرزدق، ومعاهم الشاعر الاخطل اللي نقدر نعتبره النادي الاسماعيلي في هذه المنافسه. بس الهجاء في زمانهم فكره النقائد دي ما كانتش بس وليده المفاخرات والحروب، وانما ظرف سياسي واجتماعي كامل لازم نفهمه. في أواخر عصر الخلافة الراشدة وبداية الدولة الأموية هنلاقي أرض خصبة جاهزة ممهدة لنمو الشعر والهجاء. وعشان نفهم سبب جاهزيتها هنرجع لخلافة علي بن أبي طالب لما بيرفض معاوية بن أبي سفيان والي الشام إنه يقوم بالمبايعة، ويفضل يطالب بدم الخليفة الصحابي عثمان بن عفان. وكمان بينشق عن الإمام علي شخصيات زي طلحة بن عبيد الله والزبير بن العوام. ومع هذا الانقسام الناس برضه اتقسمت فرق، فريق مع علي وفريق مع معاوية وفريق مع طلحة والزبير. ده يا عزيزي زي ما تقول كده عمل ايرور في الجزيره. اهو التناحر السياسي ده كان هو الحدث اللي طلع لنا الشعر الاموي، لان القبائل انقسمت على نفسها، كتل ضخمه مع فرقه معاويه وغيرهم مع فرقه علي وغيرهم مع الفرقه الثالثه، وظهر كمان فرقه الخوارج. بقينا ممكن نشوف القبيله الواحده ممكن يبقى فيها اللي بيدعم الف واللي بيدعم ب واللي رايح لسين. ما بقتش القبيله يونت، ما بقتش على قلب رجل واحد، واختلط هنا الاجتماعي على السياسي. من الزاويه دي زاويه التحزبات والانقسامات بيدخل الثلاثي جرير والفرزدق والاخطل، بيمروا على قصور الخلفاء. والبدايه كانت عند الاخطل. الاخطل اسمه غياث التغلبي وكان مسيحي الديانه. وفي عز معركه السياسه والاحزاب دي وفي قلب المعجنه اتطلب من الاخطل انه يهجو اهل يثرب المسلمين اللي عايشين في المدينه الانصار، وده بسبب انحيازهم للامام علي واولاده. الحقيقه عزيزي ان عموم المسلمين كانوا بيبجلوا الانصار وبيحترموهم جدا وفاكرين لهم احتضانهم للرسول وقت الهجره والدعوه. بس الاخطل ولا فرق له كل الكلام ده، وراح قايل ذهبت قريش بالمكارم والعلا واللؤم تحت عمائم الانصار فذروا المكارم لستم من
من اهلها وخذوا مساحيكم بني النجار. هنا بينسب المجد والفخر كله لقريش وبينسب اللؤم للانصار. وفي البيت الثاني بيقول سيبكم بقى من المكارم يا انصار وخذوا مساحيكم. المساحه دي ادوات زراعيه. يخص عليه يا ابو حميد، ده عنصري طبقي بيقول لهم يلا فلاحين. للاسف يا عز الانصار اتضايقوا طبعا لدرجه ان قائدهم راح للخليفه معاويه وقال له الاخطل شتمنا. هنا الخليفه معاويه قال له لك لسانه، يعني هنقطع لك لسانه. بس ده طبعا ما حصلش، وده لان يزيد بن معاويه اتشفع للاخطل عند ابوه وقال ده بينصرنا على الانصار المنحازين للامام علي، ومن الاخر كده الاخطل دخيلي، يعني في حمايتي انا، في حمايه يزيد بن معاويه. وهكذا تحول الشاعر الاخطل الى واحد من شعراء السلطه. خلينا بقى يا عزيزي اطلع كده وارجع احكي لك على القصه التفصيليه لاهم 2 في سين الهجاء كله، مستر جرير ومستر فرزدق. في الوقت اللي كان الاخطل فيه بيصعد وبيترقى في بلاط الخليفه، كان جرير مجرد راعي غنم في الباديه. جرير ابن عطيه كان اصغر من الاخطل ب 15 سنه. جرير كان من عيله بني كليب ابن يربوع من تميم. العيله مشهوره بحاجتين، اولا رعايه الغنم والحمير، ثانيا نظم الشعر. اما الفرزدق اللي كان اسمه حمام بن غالب فكان في الوقت ده راجل غني وشاعر مرموق. بس الفرزدق ما راحش قصر الخليفه بدري، يمكن ده لانه كان ابن بشوات، عيلته من بيوت الرياسه في تميم. الفرزدق كان تنك ومعتد جدا بنسبه. الفرزدق كان شايف ان عيلته بني مجاشع ابن دارب من تميم، هو كان شايف ان العيله دي ما تقلش عن الامويين الحكام سواء في الشرف او في المجد، لا ده كمان كان شايفهم بيفوقون في الشهامه. يعني مثلا جد الفرزدق المباشر كان معروف بانقاذ الموؤودات في الجاهليه، ويقال انه افتدى 400 موؤوده، الموؤوده الواحده بجملين. كان بيزنس هايل للاباء والامهات في شبه الجزيره العربيه. لو ولد هنشغله بنت نبدلها بجملين. ابو حميد ممكن تقول لي بقى ازاي جرير اتلم على الفرزدق وابتدوا ينافسوا بعض؟ الاصمعي بيوصف جرير وبيقول عنه كان ينهشه 43 شاعر فينبذهم وراء ظهره. مراود شعراء جرير الحلو. جرير نفسه بيقول عن علاقته مع باقي شعراء العالم اعد الله للشعراء مني صواعق يخضعون لها الرقابه. ابو حميد انا ملاحظ ان انت عمال تتكلم عن جرير، فهل ده بسبب انحياز شخصي ام ان المكتبه مولاك؟ فين يا ابو حميد الفرزدق؟ الفرزدق الهجاء العملاق بيقرر يتوب. ايه حضرتك هتبطل شتيمه بجد؟ يا عزيزي، وراح يحج ويتفرغ لحفظ القران باجل يا سيدي، وحلف انه هيبطل يقول الهجاء. وهنا بيشعر الفرزدق عن ده وبيقول الم ترني عاهدت ربي وانني لبين رتاج قائما ومقامي على قسم لا اشتم الدهر مسلما ولا خارجا من فيا سوء كلامي. يا اخوان انتم مش شايفيني عهدت ربنا وتبت وحلفت اني مش هشتم مسلم طول الدهر ولا يخرج من بقي كلام وحش وقله ادب؟ يا عم الفرزدق احنا بنضيع، ارجع يومين بس قليل الادب وارجع تاني. لا معلش انا عايز احفر بير للمساكين واتخلى عن الكلاسيكو التاريخي ده. الفرزدق هتعرض لضغوط قبليه جباره عشان يرجع بس يقول شعر. الفرزدق يا عزيزي غلبته العصبيه القبليه وقرر انه يرجع الجيم، وراح مديها واحده فخر باجداده. ان الذي سمك السماء بنى لنا بيتا دعائمه اعز واطول، بيتا زرارة محتب بفنائه ومجاشع وابو الفوارس نهشله. دول اسامي اجداده. وبعد يا عزيزي ما نخلص ورقه غياب القبيله كلها واتفخر بيهم كلهم، بدا الهجوم على جرير. بدا يعايره بنسبه المتواضع، النسب اللي ما يجيش حاجه جنب عيله الفرزدق. لا يحتبي بفناء بيتك مثلهم ابدا اذا عد الفعال الافضل، ضربت عليك العنكبوت بنسجها وقضى عليك به الكتاب المنزل. يعني انتم ما عندكمش في حرم بيتكم ناس شريفه زي اللي عندنا، وبيتكم ونسبكم هش زي بيت العنكبوت. يعني اي ست بيت 160 سم معاها زعافه تجيبك انت وعيلتك. بعد كده الفرزدق بيتفخر بخاله انه في مره اسر واحد من امراء الغساسنه جزله ناصيته، يعني ببلدي كده حلق له قرع وعلم عليه. ودي عزيزي كبيره جدا عند العرب، عشان كده لما حد يقول لك هحلق لك ادعي ربنا انه يحلق لك. الفرزدق بيتفخر بهذه الحادثه وبيقول يا ابن المراغه اين خالك انني خالي حبيش ذو الفعال الافضل. كمان الفرزدق هيعاير الجرير باهله بانهم رعاة حمير، ودايما نشوف كده تلاقيهم لقبوا بابن المراغه، يعني ابن انثى الحمار. وبيقول انا لنضرب راس كل قبيله وابوك خلف اتانه يتقمل. ودي برضه معايره بمهنه راعي الحمير، يعني بيقول له ان ابوه كان بيسرح ورا الحماره وانه راجل بيهرش لانه مأمل. وهيكمل الفرزدق فخره بنسبه وبثراء قومه بغناهم مقارنه بقوم جرير. فتلاقيه بيقول حلل الملوك لباسنا في اهلنا والسابغات الى الوغى نتسربل. يعني احنا واحنا قاعدين وسط اهالينا بنلبس زي الملوك، بس وقت الحرب نلبس الدروع ونخرج نحارب. الله بقى يا ابو حميد كده الماتش ولع، جرير اتبهدل على الاخر. ده الفرزدق ده طلع مخبي كل سلاحاته ومدكنها اللحظه المناسبه. الحقيقه ان جرير ما سكتش خالص على اللي حصل، ما سابش نقطه في كلام الفرزدق الا ونقدها، رد عليه ردود مفحمه بنفس البحر والقافيه. هي دي النقائض، خش لي بنفس البحر بنفس القافيه بنفس الموضوع. بيقول جرير هنا متفاخرا بنسب اني بنى لي في المكارم اولي ونفخت كيرك في الزمان الاولي. الكير ده من اعمال الحدادين، وبالفعل بعض اجداد الفرزدق كانوا حدادين. جرير برضه هيعاير الفرزدق بالموضوع ده للابد، انت عامل لي فيها بيزنس وشارك تانك وانت اصلا جدك كان فاتح ورشه خراطه معلم رفاعي الدسوقي. هتلاحظ ان فخر جرير هو فخر مختصر على قد لحافك مد رجليك. عشان كده في اجماع ان فخر الفرزدق
احسن من فخر جرير، ولكن جرير ما بيستسلمش وبيضرب في اجداد الفرزدق. مش انت عمال تتفشخر بجدودك دارم ومجاشع؟ طب خد دي: اخذ الذي سمك السماء مجاشعا وبنى بناءك في الحضيض الاسفلي بيتا يحمم قينكم بفنائه دنسا مقاعده خبيث المدخل. القين هنا هم الجواري والعبيد، واهل الفرزدق كان عندهم قيون كتير، فجرير هنا بيقول ما تتفخرش، انت اصلا ابن جواري وبعدين فرحان ليه بخالك؟ تمام. طب خد دي: كان الفرزدق اذ يعوذ بخاله مثل الذليل يعوذ تحت القرملي. القرمل ده شجر قصير قوي. افتخارك بخالك يا فرزدق عامل زي لجوء واحد ذليل مسكين لظل شجره واطيه، القرعه بتتباهى بشعر بنت اختها البويكوت. تخيل الصوره البصريه معايا، منظر مهين جدا. بيكمل جرير وبيقول: افتخارك بثرائكم وحلل الملوك ايه فايدته وايه عزته، وانتوا ناس ما بتحموش داخلكم. وبيفكروا بابن الزبير. ابن الزبير اللي في وسط الانقسامات السياسيه اللي كانت بتحصل في العالم الاسلامي وقتها اتقتل وهو في حمى اهل الفرزدق. لا تذكروا حلل الملوك فانكم بعد الزبير كحائض لم تغسلي. ميسوجين دي يا ابو حماد. وبالنسبه لحلمكم وجهلكم بقى، فلا بقى، احنا حلمنا وجهلنا احسن واحسن. احلامنا تزن الجبال رزانه ويفوق جاهلنا فعال الجهل. ورغم تفوق الفرزدق في الفخر، فكان واضح ان جرير وهجائه كان امر اكثر قسوه وقوه. الفرزدق استغرب لما لقى جرير الواد الصغير ده واخد شطر من شعره، يقوم رد عليه في الشطر الثاني. عشان كده هيعير جرير ويقول له: انت تنسخ شعري، وانت حالك ده عامل زي رغبتك الدفينه في انتحال نسب غير نسبك الوضيع. ان استراقك يا جرير قصائدي مثل ادعاء سوى ابيك تنقله. يعني يا جرير انت بتسرق قصائد شعري زي ما بتحاول تسرق نسب غير نسب ابوك الوضيع. فهنا جرير يرد يقول له: شعري ايه اللي هسرقه منك يا تافه؟ اني انصببت من السماء عليكم حتى اختطفتك يا فرزدق من علي، ولقد وسمتك يا بعيث بميسمي وضغى الفرزدق تحت حد الكلكلي. يعني انا نزلت عليك يا فرزدق زي النسر وخطفتك، ميزتك يا فرزدق، حددت لك الجولاين. وبيشاور البعيث يقول له: لدغتك انت كمان لدغه عقرب. ولما ده حصل الفرزدق صرخ وصوت. اللهم صل يا ابو احمد على النبي. الخناقه هتسخن امتى وهضربها بعض امتى؟ ده عزيز مثال شعري صفر. جرير لسه ضارب 2 شعر حالا وفي بيت واحد بس، ويمكن بسبب قوه جرير في الهجاء وكذلك فحشه البين الفرزدق كان محتاج يعلي الدوش شويه. قالت لشاعرها كليب كلها: أم تقادوا فتقتلوا. انا حاسس يا ابو حميد دي قله ادب وكده الفرزدق خسر. انا لسه يا ابو حميد ده بيت واحد فيه 16 كبيره، في حاجات كتير قوي عيب. ابو حميد انا عايزك تتوقف لمده ثواني، انا عندي سؤال. ابو حميد هو فين نقيب الموسيقيين من الكلام ده؟ فين الاستاذ مصطفى كامل؟ فين الاستاذ هاني شاكر؟ يا عزيزي الوضع غير الوضع، وبعدين مش ده السؤال اللي ملهولك. ايوه يا ابو حميد انا عندي سؤال مهم جدا في الحلقه. هو مش انت قلت ان جرير ده شاعر قبيلته وفخرها، وان الفرزدق ده سيد قبيلته وهو اللي وارث الزعامه؟ ليه بقى الهجاء وصل بينهم لهذه الدرجه من الفحش وقله الادب والتدني؟ انا حاسس يا ابو حميد ان الابيات بقت بريحه. فهل ده كان وضع خاص بين الفرزدق وجرير، ولا الهجاء طول عمره فاحش كده من ايام الجاهليه؟ برافو يا عزيزي، سؤال كويس جدا، هخرج وارجع اجاوب عليه. خلينا يا عزيزي نسيب جرير والفرزدق والعصر الاموي كله، اخدك من ايدك ونرجع لورا شويه، نرجع لاواخر الجاهليه قبل الاسلام بعده سنوات بسيطه. خلينا اعرفك على الحارث الاسدي. الحارث عمل غاره على قبيله الشاعر الشهير زهير بن ابي سلمى، سرق شويه جمال من عنده وكمان اثر راعي الغنم بتاعه. زهير عرف الخبر وراح مولعها حرب، شتايم وتهديدات وحاجه في منتهى التراشق. لا ياتينك مني منطق قذع باق كما دنس القبطيه الودك، بمعنى هتسمع مني زباله الكلام وهوسخك وبقع لك هدومك زي ما السمنه والدهون بتلطخ التوم الابيض. هعملك عبره في اعلان مسحوق غسيل، الفوطه اللي على الشمال اللي هي ما بتطلعش من المسحوق بتاعنا، بقعه لا تزول، وده معناه ان هو ناوي يفحش في القول. الحارس هنا عمل ان هو مش واخد باله. زهير لقى مطنش، راح زود العيار وطلعه ترند، وقال عنه في شعره ان الحارس محتفظ براعي الغنم بتاعي لانه ارجل منه. ما كانش صح، وكان بيناديه في قصايده بحار بدل حارث، بيدلعه على سبيل الاستصغار. وهم اسبوعين والحارس ما استحملش، وراح باعت الجمال والراعي بتاعهم ومحملهم بالهدايا وموديهم لزهير. الحكايه دي يا عزيزي بحكيها لك عشان ابين لك ان جرير والفرزدق مش هم اول من افحشوا في الهجاء، لا ده موجود من ايام الجاهليه، لكن الهجاء الجاهلي في الاعم يعني كان نظيف، بيركز على المعايره بالهزايم والجبن والبخل، خاضع للرقابه، بيركز على نقص المكارم. دكتور علي الجندي بيقول في كتابه تاريخ الادب الجاهلي: ويلاحظ في الهجاء انه وان كان مثيرا فانه على العموم عفيف، فلم يكن بصفه عامه مخضعا ولم ينزل الى الحضيض. اما بقى بالنسبه لحكايه جرير والفرزدق انهم ساده في عشائرهم، انهم كمان من وجهاء تميم، الهجاء يا عزيزي مش حكر على طبقه معينه، بل في الاغلب العلاقه كانت عكسيه. الشاعر كان له مكانه في قبيلته لان هو صوتها بيمثل القوه الناعمه زي ما قلت لك، ولكن للمفارقه الراجل اللي قفز بشعر الهجاء القفزه التاريخيه وحوله لمشروع حياته، نقدر نقول ان هو احترف الهجاء قبل نقائد جرير والفرزدق والعصر الاموي، بل حتى كمان قبل رساله الاسلام. راجل ما كانش مرموق واستقام، بالعكس ده كان وضيع ومنحط، بيوصف بانه دميم الملامح، حقود، قصير القامه. هو ده الهجاء ولا البايو؟ لا يا عزيزي احنا لسه، ده هم عشان كده لقبوه بالحطيقه، باختصار يعني مسخ. اسمه يا عزيزي
جرول ابن اوس. الحقيقه ان احنا ما احناش متاكدين ان هو ابن اوس، لان الحطيئه كان مطعون في نسبه من قبيلتين، عبس وبكر بن وائل. القبيلتين نبذوه وكلوا ورثه، عشان كده نشا وهو مشحون بالغضب والحقد، بيكره نفسه واهله وامه وابوه، ملوش حاجه يحتمي بيها غير لسانه السليط. وعشان تفهم موقف الحطيئه من الشعر، لما سال في اواخر عمره مين هو اشعر الناس، طلع لسانه وقال هذا اذا طمع. اشعر الناس ده لو عايز بس يقول. ام الحطيئه كانت جاريه حبشيه اسمها الضراء، حملت من سيدها اوس العبسي، وبعدين سيدها اتجوز واحده من بني بكر بن وائل، هوب شهرين واتكل على الله ومات. فلما ام الحطيئه ولدته، مولاتها البكريه سالتها ابن مين الواد ده؟ الجاريه خافت تقول لها ابن جوزك، هقول لها في وشها ان ضرتها وان معايا ابن عايز يورث، فمن الخوف قالت لها الواد ده ابن اخوكي، احنا نسايب مش اكتر من كده. ومن هنا نشا الشك في نسب الحطيئه. والضراء زي ما انت ممكن تتخيل كانت ست سوسه. لما الحطيئه كبر شويه قررت تلعبه على الحبلين، خد ياض يا حطيئه يا ابن انت عبس، يالا روح خد ورثك منهم. بعد كده تقول له انت بكري، روح خد ورثك منهم. الواد فضل يتسوح ورا مشاوير ورث، عشان في الاخر الاثنين ينبذوه ويقولوا له انت مالكش ورث عندنا. الحطيئه من قهرته قرر يهجو الاثنين، فبيقول عن قبيله بكر تمنيت بكرا ان تكون عمارتي وقومي، وبكر شر تلك القبائل، اذا قلت بكري نبوت بحاجتي، فيا ليتني من غير بكر بن وائل. يعني انا كنت بتمنى زمان ان ابقى من ال بكر، بس هم ما يشرفونيش، واتمنى ابقى ابن اي قبيله تانية الا بكر. الحطيئه امتلأ بالغضب وبدا يصب على الجميع، القبيلتين واهله سواء هنا او هنا، وقبلهم طبعا الضراء امه اللي بسبب تصرفاتها زمان ونصايحها دلوقتي خسرتني كل حاجه. فكانت يا عزيزي من اوائل ضحايا هجائه. يقول عنها تنحي فاقعدي مني بعيدا، اراح الله منك العالمين، حياتك ما علمت حياه سوء، وموتك قد يسر الصالحين. هنا لسه ابو حميد الراجل واضح ان كان عنده مامي ايشوز، بيدس امه، يا ريتها جت على قد المامي، هو كمان عنده دادي ايشوز. مش قلت يا ابو حميد ان هو لسه ما يعرفوش؟ ما هو هجا ابوه اللي ما يعرفوش. بعتها انونيمسلي بيقول فنعم الشيخ انت لدى المخازي، وبئس الشيخ انت لدى المعالي. الحطيئه كان ناقم على المجتمع، حاسس بالظلم من لحظه ميلاده، عشان كده كان بديهي يمسك في اول سلاح عرف يستخدمه صح، الشعر. الحطيئه قرر يحارب بالشعر. الحقيقه يا عزيز ان الحطيئه كان شاعر شاطر. ابن سلام الجمحي في كتابه طبقات فحول الشعراء كان حاطه في الطبقه الثانيه، والكتاب متقسم 10 طبقات، كل طبقه فيها 4 اسامي. يعني الحطيئه فيها كان ترتيبه مميز جدا، من الخامس للثامن. من اصل كام؟ من اصل 125 شاعر جاهلي، هم كل من احصاهم جورج زيدان في كتابه تاريخ آداب اللغه العربيه. من التوب 10 في 125 ده يروح كونفدراليه مرتاح. مره الحطيئه دخل على عتيبه بن نحاس احد سادات بني عجل وقال له اعطني. الراجل ما يعرفوش فاعتذر له بالذوق. واحد من الناس اللي قاعده بص له عتيبه وهو بيلطم، قال له يخرب بيتك هتجيب لنا الشتيمه، انت ما تعرفش ان ده الحطيئه؟ عتيبه سمع الاسم من هنا وبعت يرجعه بسرعه. لا مؤاخذه حطيئه بيه اللي ما يعرفك يجي لك. اعتذر له واستضافه واكرمه، كان ناقص يبوس على ايده. وبعدين بعت معاه عبد للسوق، وهناك الحطيئه اشترى هدوم كتير وحموله جمل من التمر. دخل المول جاب كل اللي فيه وقال بس كده كفايه، انا الحمد لله عملت شوينج. الغلام قال له ما ينفعش اللي بيحصل ده على فكره، ما ينفعش تخرج من السوق دلوقتي طول ما انا سيدي باعت معايا فلوس زياده، الفلوس بتاعتي لسه ما خلصتش. هو قال اشتري لك كل اللي تؤمر بيه. هنا رد الحطيئه رد هيبين لك طبيعته وشخصيته. قال للغلام لا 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 مش انا اللي اقبل حسنه من سيدك الجربوع ده. ايه ده؟ إيه؟ ليه التصعيد يا ابو حميد؟ هيقول للغلام كمان انا ما بحبش حد يكون له جميل عليا اكتر من هدمتين البسهم، انا مش عايز. وخد قول البيتين الشعر اللي هقولهم لك دول: سئلت فلم تبخل ولم تعطي طائلا، فسيان لا ذم عليك ولا حمد. يعني طلبنا منك فادتنا وما ادتناش، اديتنا لما عرفت ان انا الحطيئه، ما ادتناش في الاول، فانت كده مبروك عليك، لا كسبت شتم ولا كسبت مدح، مبروك عليك نقطه تعادل. وبيكمل وبيقول وانت امرئ للجود منك سجيه فتعطي وقد يعدي على النائل الوجد. يعني انت كده راجل مش كريم، ايحه، مش مستنيين منك حاجه، مع ان كل الفلوس اللي عندك والنعيم اللي انت فيه ده ممكن يفتحوا نفس البخيل على الكرم. جاتك نيله راجل مقيح. وراح الحطيئه خد الهدوء والتمر ومشي، محدش له جمال عليا. وده يا عزيزي غالبا اول اقرع ونزهي في التاريخ. ده مش مجرد ابن عاق، ده انسان عاق بينكر جميل الراجل وهو لسه مفركش التيكت من على الهدوم. اديك كبيره عشان تعرف الحطيئه ده على ايه. ابو مش عايز اعرفه، انا ما دخلوش بيت الجدع ده مفتري. في مره الحطيئه صحي بدري لقى مزاجه رايق وحلو، راح يملى ميه من البير، قام دندن وقايل ابت شفتاي اليوم الا تكلما بسوء فما ادري لمن انا قائل. يعني ايه؟ حاسس ان لساني بياكلني وهموت واشتم، بس مش عارف اشتم مين، مش لاقي حد اشتمه. فضل يا عزيزي يبص يمين شمال كده لحد ما بص تحت شاف وشه في ميه البير، فراح قايل ارى لي وجها شوه الله خلقه فقبح من وجه وقبح حامله. يعني باختصار يحرقني ويحرق منظري. ايوه يا عزيزي الحطيئه لما ما لقاش حد يهجوه هجى نفسه، وفضل الحطيئه عايش وطال العمر بيه وهو مدورها شتايم في طوب الارض، ما حد سلم منه. هذا السجل الجنائي الطويل وهذه المحاضر المتعاقبه وتاريخه الملطخ بعقوق الوالدين وتمرد على الاهل، كل ده يا عزيزي ولك ان تتخيل كان سبب في انقاذه. الحطيئه كان على وشك ان هو يقضي بقيه عمره في السجن، بس طولة لسانه هي اللي انقذته. وده حصل امتى يا عزيزي؟ بعد الاسلام.
في مجلس امير المؤمنين عمر بن الخطاب في يثرب دخل عليه صحابي منفعل جدا بيشتكي له انه اتشتم. الصحابي هو الزبرقان بن بدر، واحد من سادات تميم. اللي حصل ان في واحده من سنوات القحط، ميه قليله والزرع تعبان، الحطيقه كان بيدور على حد يدخل في حمايته يوفر له هو واسرته اللي ياكلوه ويشربوه، وفي المقابل هيقدم له المنتج الوحيد اللي هو بيعرف يعمله، شويه شعر. الحطيقه كان عايز يقدم الشعر مقابل الاستضافه، وهنا الزبرقان استضاف الحطيقه في بيته واغدق عليه بالعطايا، خد يا حطيقه وتعالى لي بقى عشان عايزك في موضوع مهم. الزبرقان كان له ابن عم بينافسه على سياده تميم اسمه بغيض. بغيض جات له فكره جهنميه، هستنى الزبرقان يسافر يثرب عشان يسلم صداقات القبيله للخليفه، واروح انا بقى العب على الحطيقه واستميله، هروح امضي الحطيقه عشان يسيب الزبرقان وينزل في ضيافتي. طبعا يا عزيزي انت عارف اللي معاه الحطيقه معاه شوت جان متعمر، تكابتنه في الفانتازي وانت مغمض. الراجل مرتزق هجاء فريلانس رداحه اللي بيدفع بيقش. الحقيقه ان الحطيقه رفض عرض بغيض وقال له ان الزبرقان راجل كويس معايا وبيدفع لي حلو. بغيض كونه اسمه كده قرر ان هو يلعب معاه بالمكر والحيله، وخلى ستات العشيره يوسوسوا لمرات الزبرقان الحقي جوزك ناوي يتجوز بنت الحطيقه، ولكن الست صدقت وقلبت على الحطيقه فورا. كل العز والنغنغه اللي الراجل كان عايش فيهم بدلتهم معاه بمعامله جافه. عشان كده بغيض لما بعت له عرض تاني الحطيقه استجاب لبغيض وراح له، قعد عند بغيض وبدا يكتب له قصائد مدح، منهم بيت شعر شهير خلى جماعه بغيض يفتخروا بهذا البيت الى يوم الدين. بغيض كان من عشيره اسمها بني انف الناقه، مش عارف ازاي ممكن اوصف لك كميه التنمر اللي العشيره خدته بسبب الاسم ده. الحطيقه بقى جه وعمل PR، عكس الايه ببيت واحد: قوم هم الانف والاذناب غيرهم ومن يسوي بانف الناقه الذنب. يعني انتوا مش مسميين اهل الراجل عشيره الجمل، عشيره مناخير الجمل؟ طب ايه رايكم ان مناخير الجمل دي عاليه وفوق وبتدل على الشموخ يا ديول الجمل؟ احنا اول حاجه في الراس، انما انتوا مجرد عكاوي شويه اذناب. احنا جيران اللي بيشوف وبيفكر. شوف انت بقى ساكن جنب مين يا حلو. وبيقول ابن رشيق القرواني: فصاروا يتطاولون بهذا النسب ويمدون به اصواتهم في جهاره. وطبعا المقصود بكلمه غيرهم في البيت كل بقى منافسين من تميم، وعلى راسهم مين؟ طبعا جماعه الزبرقان. المديح دعم من موقف بغيض خصوصا في منافسته على الزعامه مع ابن عم، بس جماعه بغيض اتمنوا من الحطيقه انه يهجو الزبرقان بشكل مباشر، بس الحطيقه قال لهم لا ما ينفعش، الراجل كان كويس معايا حتى لو كانت مراته مش كويسه. الفكره ان الزبرقان من قهرته اجر شاعر عشان يهجو بغيض، والشاعر قال فيما معناه ان بغيض ده صيت على الفاضي غازات، وانه اتشهر بس عشان كلمتين قالهم الحطيقه عنه. ودي يا عزيزي كانت غلطه عمر الشاعر، عشان تحرم تاخد فريلانسايه انت مش قدها. الحطيقه هنا ما سكتش وفتح النار على الشاعر وعلي مشغله اللي هو مين؟ الزبرقان، وراح قايل: دع المكارم لا ترحل لبغيتها واقعد فانك انت الطاعم الكاسي. يعني بقول لك ايه، انسى بقى جو انا سيد قومي وانا اجدع واحد في تميم والقبيله ما جابتش رجاله غيري، كل ده مش حقيقي وانت مالكش دعوه بالمكارم، انت اخرك تلبس لك هدمه نظيفه تاكل لقمه حلوه وتقعد على جنب. الزبرقان سمع الشعر وطلع جري على الخليفه عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب لما سمع القصيده وقعد يتاملها قال له: الراجل بصراحه ما قالش فيك هجاء، وانت ما تحبش تبقى لابس لبس نظيف ويبقى معاك اكل يكفيك. وهنا تلاحظ مدى حرفه الحطيقه. هجاء موجود بس انت ما انتش عارف تمسكه، مش قافشه، محتاج طب شرعي ومعمل جنائي عشان يرفعوا بصمات الحطيقه من على قفا الضحيه. الزبرقان طلب حكم، ومش اي حكم، حسان بن ثابت شاعر الرسول شخصيا. الموضوع يا جماعه بقى محتاج متخصص. حسان بن ثابت لما سمع الكلام قال: يا امير المؤمنين ما هجاء ولكن شنع علي، يعني شرح ما غزش، انا شايف اثار جروح بس الراجل ما نزفش، ما فيش دم، فهو بصراحه ما فيش هجاء بس في شبهه غلط. هنا الخليفه امر حبس الحطيقه في بير، ودي كانت اصعب ايام الحطيقه اللي بدا يبعت للخليفه قصائد استعطاف ويتوسل اليه. بيقول له فيها: ماذا تقول لافراخ بذي مرخ حبر الحواصل لا ماء ولا شجر القيت كاسبهم في قعر مظلمه فاغفر عليك سلام الله يا عمر. يعني هتقول ايه للفراخ الصغيره الكتاكيت عيالي اللي ما حلتهمش اللضا وانت حابس الراجل اللي بيعولهم وبيصرف عليهم في بير ضلمه، فارجوك اعفوا عني. الحطيقه ده مش سهل يا ابو حماد، بيحاول يتمسكن عشان يتمكن، رجل متلون. الحقيقه يا عزيزي ان الخليفه افرج عن الحطيقه بس عمل عليه مايند جيم تاديبي عشان ما يعملش كده تاني. طلب من مساعدينه انهم يجيبوا له سكينه، قال يعني هيقطع لسان الحطيقه. الحطيقه يا عزيزي اول ما شاف السكينه عرف ان مفيش حاجه غير اللي في دماغه هي اللي هتتقطع، هو ده اللي جايبني الكلام. فراح نازل على ركبه وقعد يتوسل لامير المؤمنين: يا امير المؤمنين انا واحد الهجاء بيجري في دمي، انا هجيت ابويا وامي وقبيلتي، وانا هجيت نفسي تقطع لساني عشان هجيت راجل واحد، انا هجيت العالم كله، انا مدمن هجاء. يقال ان الخليفه لما سمع كلامه وطريقته ضحك جدا، ويقال انه بدا
يسمع اشعاره. شعر حلو بس مؤلم. في الاخر الخليفه بيقرر يشتري من الحطيقه اعراض الناس، بمعنى خد القرشين دول وما تاخدش في سيره حد، ما تاخدش في عرض حد، ده مقابل مبلغ مالي ضخم يكفي الحطيقه 2-3 ومن لحظتها الحطيقه مش هيهجوا حد تاني، على الاقل في عهد عمر بن الخطاب. طبعا يا عزيزي الحطيقه مش هيبطل يقول شعر. بتشوف الحطيقه وهو بيحتضر على فراش الموت، بيتجمع حواليه اهل القبيله ويقولوا له قول وصيتك يا حطيقه، وصي. هيقول لهم هتروحوا للقبيله الفلانيه وتقولوا لهم ابنكم الفلاني هو اشعر العرب. قالوا له يا عم وصي وصيه تنفعك عند ربنا، نوزع حاجه، نطلع قرص، نعمل لك كولدير، وصي على الايتام مثلا. رد عليهم انا عندي وصيه على الايتام، وصيتي اليتيم ان انتوا تاكلوا ماله وتغتصبوا امه. الناس يا عزيزي مذهوله من الكلام العجيب اللي هو عمال يقوله، بيحاولوا ينتزعوا منه كلمه واحده يكسبوه بيها ثواب، قول اي حاجه، قول ذكر، وهو عمال يطلق وصايا عجيبه لحد ما زهق منهم وقال لهم هاتوا لي حمار وركبوني عليه، سيبوني وسط القبيله كده، لان الراجل الحر ما يموتش على فرشته، اطلقوني في مضارب القبيله. وبالفعل يا عزيزي نفذوا له طلبه، ومات الحطيقه والحمار ماشي بيه في الطريق. مات الحطيقه في زمن معاويه بدايات الدوله الامويه، وسلم رايه الهجاء لجرير والفرزدق اللي زي ما حكيت لك كده كانوا مولعين السين. النقائد انتشرت بين الناس زي النار في الهشيم، وبقت هي حديث كل مجلس، ماتش شعري متجدد، خصوصا في زمن صعب جدا سياسيا واجتماعيا. بتلاقي دكتور شوقي ضيف بيقول كان لابد ان ينشا نوع من الملاهي يجد فيه الفارغون من العمل تسليتهم، حينئذ انبرى الهجاؤون يملؤون اوقات الناس هناك باهاجيهم. يعني الظروف كانت صعبه وكان يجب ان يكون هناك محتوى يرفع عن الناس، كانوا محتاجين كونتنت. طب بما انك يا ابو حميد بتعمل تشبيه النقائد عامله زي ماتش كوره وجرير والفرزدق اهلي وزمالك هذا الديربي، مش حاسس ان انت نسيت حاجه؟ المانجا الاسماعيلاوي التالت بتاعهم فين؟ الاخطل. ايه الاخطل؟ الاخطل يا عزيزي هيبدا يخش السين واحده واحده وهيركب على خط النقائد مع الشباب، وده نتيجه لعوامل سياسيه واجتماعيه وقبليه كل متداخل. اولا قبيله قيس عيلان هجرت للشمال من نجد، وزحمه تغلب اللي هي قبيله الاخطل فين؟ في الجزيره الفراتيه. جرير كان منحاز سياسيا لقيس فبقى يمدحهم ويهجو تغلب، وطبعا يا عزيزي الاخطل هنا تغلبي فما سكتش وراح ساكع جرير بيتين هجاء، منهم بيت يقال انه اهجى ما قالت العرب. الاخطل بيقول قوم اذا استنبح الأضياف كلبهم قالوا لأمهم بولي على النار فتمسك البول بخلا أن تجود به وما تبول لهم إلا بمقداري. إيه؟ هو اللي أنا فهمته ولا سمعته ده صح يا أبو حميد؟ أيوة عزيزتي، معرفش إيه اللي جابك في الوقت ده من الحلقة. بيقول يا عزيز طبعا فيما معناه لو ما فهمتش إن دول ناس بخلة، لو الضيوف قربوا لهم هيقولوا لأمهم تتبول على النار عشان ما يبانوش، يشوفونا بقى قاعدين بناكل وحاطين نار قدامنا. لا إحنا مش موجودين، الدنيا ضلمة. هنا يا عزيزي قد تفترض إن الهجاء جه، لا لسه ما جاش. الاخطل بيكمل وبيقول ان الام عندها بخل مركب اكتر منهم، لدرجه انها لما هتتبول بمقدار تطفي النار بس. جرير هنا هياخدها في صدره ويقرر انه يرد ويعاير الاخطل بانتصارات قديمه، انتصارات لتميم على تغلب. انا يا ابو حميد ما عدت السامع. قومي تميم هم القوم الذين هم ينفون تغلب عن بحبوحه الدار. يعني قوم تميم دول هم اللي متعودين كل مره يشوفوكوا قاعدين مستريحين ومنتخين يجيبوا عليكم يقلبوكوا في اللي معاكم. ايه ده يا ابو حميد؟ ده رد بايخ قوي، ده الاخطل حتى عليه اكتر من كده بكتير. لا مش حلو، ده مش حلو، ده مش مقنع. لا الجرير قال انا لو منهم كنت سميت المكتبه الاخطل. تخيل مكتبه الاخطل، ما اجيبش منهم برايه. خليني اقول لك على تاني سبب لدخول الاخطل السين غير الاسباب السياسيه، وهو سبب شخصي جدا. الاخطل كان من شعراء القصر والسلطه، ومره كان في مجلس الامير بشر بن مروان الاموي، والامير ساله مين شعره احسن، جرير ولا الفرزدق؟ حاول الاخطل ان هو يتهرب من الاجابه. اجواء فقره السبوره بتاعت ابراهيم فايد دي انا مش عايز اخش فيها، ولكن الامير ضغط عليه عشان يجاوب مين شعره احسن. وهنا الاخطل قال الفرزدق ينحت من صخر وجرير يغرف من بحر. بليغ قوي يا عزيزي. فعلق الامير وقال الذي يغرف من البحر اشعرهما. ورغم ان الاخطل رجح كف الجرير، ولكن جرير اتضايق لما سمع الحوار. هو ايه جرى شكل يا ابو حميد؟ ما الراجل بيصيط اهو. ده قال تعبير بلاغ جدا بيبين ان هو متفوق على الفرزدق، بس الحقيقه ان جرير كان عايز اقرار صريح بافضليته، وده كان من اسباب اشتعال الهجاء بينه وبين الاخطل. الاخطل لما انتبه ان فضل جرير بشكل غير مباشر قرر يصلح غلطته وينحاز للفرزدق علنا، وقال اللي هو جاي معاك في عند انا جاي بعند. الاخطل قال قوم هم سبقوا اباك الى العلا جريا وصرت مخلفا محصورا، لما جرى هو والفرزدق لم يكن نزقا ولا لمدى المئين صبورا. يعني القوم دول سبقوك وسبقوا اهلك للمجد وانت قاعد ورا كده زي خيبتها. ولما جرير والفرزدق دخلوا السباق، جرير ما سدش مع الفرزدق وما كانش صبور على السباق، راح رادد جرير وقايل له واذا وطأتك يا اخيطل وطأة لم يرجو عظمك بعدهن جبورا. وعوى الاخيطل للفرزدق محلبا فتنازعا مرس القوى مجدورا. يعني انا
مخيطر لو دوست عليك دوسه عظمك هيتفرفت مش هتخف، انت بس منحاز للفرزدق وانتوا الاثنين اي كلام. حسوا من الشارع، حسوا كومبيت على فيسبوك. وراح تاني جرير يضرب الشاعر والاثنين في بيت واحد، لدرجه ان له بيت بيضرب 3 شعراء مره واحده. لما وضعت على الفرزدق ميسمي وضغ البعيث جدعت انف الاخطل. وضعت ميسمي يعني لدغته زي العقرب. فانا لما عملت كده في الفرزدق ما ضربتش الفرزدق بس، ده البعيث الشاعر الثاني صوت، والاخطل مناخيره اتكسرت من الضربه. سيريال كيلر الشعراء. وسط الميغا اللي بتحصل دي حصلت حاجه غير متوقعه، بدا يبقى في بوادر صداقه بين جرير والفرزدق. ايه هو فيلم رومانتيك كوميدي يا ابو حميد؟ هم ايمي وحسن رداد هيتصالحوا في اخر نص ساعه؟ في ايه؟ والله يا عزيزي هو ده اللي حصل. اول لقاء جمع بين جرير والفرزدق كان في قصر الخليفه عبد الملك بن مروان. دايما يا عزيزي كانوا شغالين هجاء لونج ديستانس. ده يا عزيزي كان تقريبا اول لقاء رسمي في قصر ملك يجمعهم. طبعا الاثنين كبروا للظرف وتصرفوا بعقلانيه تليق بالبلاط، وبعدها اتكررت لقاءاتهم من غير احتكاكات او خناقات. ومره في مجلس الامير بشر بن مروان اخو الخليفه حصل موقف اشبه بنكته، وكان بدايه الصداقه بين جرير والفرزدق. بيقول الاصفهاني في كتابه الاغاني انهم اجتمعوا عند الامير في محاوله للصلح بينهم. وهنا هيقول جرير: اصلح الله الامير انه يظلمني وتعدى علي. فقال الفرزدق: اصلح الله الامير اني وجدت ابائي يظلمون اباءه فسلكت طريقهم في ظلمه. يعني جرير قال كتر خير الامير ان هو صالحنا، بس الراجل ده ظلمني واعتدى عليا. فالفرزدق قال انه برضه كتر خير الامير ان هو صالحنا، بس انا معذور برضه، لقيت ابائي وجدودي بيظلموا ابائه وجدوده فسدت على الضرب. ده تقاليد عائليه. الامير ضحك من اللي حصل ومن طريقه الصلح. يبدو ان جرير والفرزدق فهموا فعلا ان قائدهم بقت بضاعه مطلوبه، ونقدر نقول بشيء فيه اخلال ان كل واحد وجوده بقى مقترن بالتاني غصب عنه. الثنائيه دي لازم تكمل عشان نجاحهم هما الاثنين. البيف مديهم هما الاثنين اهميه. من هذه المفارقه يا عزيزي العداوه خلت يحصل بينهم صداقه. وجود كل واحد فينا بقى معتمد على اعتداء الاخر عليه. بيقول الدكتور محمد حسين في وصف علاقتهم ببعض: كانا يلتقيان عند الخلفاء والامراء ويترافقان في الرحله. بالبلدي كده بيشيروا البنزين مع بعض، فلا يكون بينهما الا ما يكون بين الصديقين، وربما خرج مرتضفين على ناقه واحده. متخيل يا عزيزي ماشيين درجن درجن والفرزدق ماسك جرير من هدومه عشان ما يوقعش، وما تشدش يا جرير بعشقك يا مجنون، وشعرهم يتهز كده. ينزلوا عند الامير يركنوا الناقه وهاتك يا شتيمه. متخيل يا عزيزي ان واحد من اهم البيفات في تاريخ العالم العربي كان بين اثنين تحولوا بعد كده لاصدقاء. الموقف اللي باين قوه هذه الصداقه حصل لما الفرزدق تعرض للحبس. زي ما قلت لك الفرزدق كان راجل تنك ومناخيره في السماء، بيتعامل مع الحكام بنديه شديده لدرجه ان له ابيات بيهجو فيها الخليفه نفسه. وفي الفتره دي قرر والي العراق خالد ابن عبد الله القصري انه يحفر قناه مائيه وسمى المشروع النهر المبارك. مشروع تكلفته وصلت 12 مليون درهم. ده يا عزيزي رقم ضخم جدا النهارده وعملاق على هذا الزمن، وده رفع من الضرائب وزودها. الفرزدق ما عجبوش الكلام ده، راح هاجي الوالي، فالوالي راح رميه في السجن. على حسب المصادر جرير راح يطلب الشفاعه الفرزدق عند الوالي ومن بعده عند الخليفه. جرير راح للوالي وقال له ان راى الامير ان يهبه لي فقال اتشفع له يا جرير. اسمع بقى يا عزيزي رد جرير: ان ذلك اذل له، حتى وصاحبك محبوس وراح تضمنه اكثر عينه. هي دي على فكره الصحاب الحقيقيين يا عزيزي. بعدها جرير راح للخليفه وقال له انك تبسط يدك على بادي مضر وحاضرها. يعني انت حاجز عندك راجل قامه، ده خيره رجاله شعراء مضر. يمكن دي يا عزيزي تبقى اول جمله مدح قالها جرير في الفرزدق بعد عمر كامل وحلقه ماراثونيه من الهجاء. الخليفه بيسال جرير ويقول له: اوما يسرك ان اخذه الله؟ يعني بذمتك مش مبسوط ان هو مذلول قدامك كده؟ هنا يا عزيزي جرير هيرد رد صديق حقيقي: ما اريد ان يخزيه الله الا على يدي. انا بصراحه مش عايز اشوفه مذلول الا على ايدي. فرزدقي محدش اللي بيغي جرير، اي يخطل تسوي له نفسه ويأذيه هزعله. طبعا يا عزيزي الخليفه ضحك من الرد بتاع جرير وافرج عن الفرزدق وضج الجميع بالضحك وكل النهايات الجميله دي. طبعا انت دلوقتي بقيت خبره في جرير والفرزدق، ومتخيل ان هم بعد الموقف ده اكيد ما بطلوش شتيمه في بعض. بالظبط يا عزيزي الفرزدق وجرير رجعوا يهجوا بعض تاني. يعني حصل مثلا في مره ان صديق لجرير اسمه مربع روى اشعار جرير قدام الفرزدق عشان يغيظه، والفرزدق زي ما قلت لك نافش ريشه وطلوس راجل معتد بنفسه، فراح مهدد مربع بالقتل. فراح جرير قايل البيت التالي: زعم الفرزدق ان سيقتل مربعا، ابشر بطول سلامه يا مربع. يعني الفرزدق ناوي يقتل صاحبي كده، صاحبي اتكتب له عمر جديد. الف حمد لله على السلامه يا اخويا والله. بعد كده جرير بيفتخر بقوه قومه وبيقول: هلا سالت بني تميم اينا يحمي الذمار ويستجار فيمنعه. يعني بالبلد كده بيقول له: مش انا وانت من تميم شهد الناس علينا، مين لما الناس بتستجير بيه بيروح يسندل ويقف، ومين بقى اللي ما بيروحش ما يعملش حاجه؟ فهنا الفرزدق هيرد عليه ويقول له: اتعدل احسابا لآما ادقه باحسابنا اني الى الله راجع. اللي هو حمايه ايه اللي انت بتحميها كلب القبيله انت يا اقل كليب في بني كليب يا اضعف بني كليب. انا سيدك الفرزدق يالا، نسيت يالا ولا يالا؟ وبالرغم من كل هذه التغيرات في علاقتهم الا انهم ما بطلوش هجاء في بعض. يفضل الوضع كده 3 أو 4 سنين كمان لحد ما تنتهي الحرب تماما. بيموت يا عزيزي الفرزدق. الخبر لما وصل لجرير هيقول: هلك الفرزدق بعدما جدعته، ليت الفرزدق كان عاش قليلا. هنا يا عزيزي ما تفهمش ليته كان عاش قليلا دي رثاء ولا هجاء؟ يعني يعيش شويه كمان عشان نقعد مع بعض ونبقى اصدقاء، ولا يعيش شويه كمان عشان اهزه وهزق اهله؟ الحقيقه يا عزيزي ان جرير قال البيت
وبكى. ولما سالوه بتعيط ليه قال لهم والله ما ابكي الا على نفسي، اما والله ان بقائي خلافه لقليل، انه قلما كان مثلنا رجلان يجتمعان على خير او شر الا كان امد ما بينهم قريبا. يعني انا بعيط عن نفسي مش بعيط على الفرزدق، احنا كنا 2 رجاله متجمعين في كل حاجه تقريبا، وفي العادي لما 2 رجاله بيتجمعوا على خير او على شر موتهم بيكون قريب من بعض، فانا اللي فاضل لي هنا ما بقاش كتير. وقال كمان قصيده رثاء فاخره في صديق اللدود: فجعنا بحمال الديات ابن غالب وحامي تميم عرضها والمراجم، بكيناك حثان الفراق وانما بكيناك اذا نابت امور العظائم، فلا حملت بعد ابن ليلى مهيره ولا شد انساع المطي الرواسم. بيشكر في القصيده دي في خصال الفرزدق، وان هو كان حامي قبيلته، وانهم هيفتقدوه فعلا في المصائب العظيمه وفي الاوقات الصعبه، وده سبب البكا الحقيقي مش بسبب الفراق، ان احنا ما بقاش معانا حامي. وبالفعل يا عزيزي ما تعديش 6 شهور الا وتتحقق نبوه جرير ويحصل صديقه عشان تنتهي بموتهم سلسله النقائد بينهم، السلسله اللي كانت ذروه ما انتجه الادب العربي من احد اصعب واجمل صور الشعر، الهجاء. بس كده يا عزيزي، اخيرا وليس اخيرا، ما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت، تشوف الحلقات الجايه، تبص على المصادر، لو احنا على اليوتيوب نشترك على القناه. دلوقتي يا عزيزي خليني اعمل فقره هجاء لكل اعدائي على اليوتيوب وكل اخصامي. اول 3 بيطلعوا لك في الريكومندد فيديوز انا بدبهم ومخصمهم وبقول حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، وانا كده جاهز بقى في النقه بتاعي. يلا شعر هجاء. قابلت خصمي فمد عنقه والتوى، انا خير بني اليوتيوب، ثكلتك امك من كلب عوى، ما انت الا حاقد مغلوب، جدعت انوف صناع المحتوى وسبقتهم ركدا الى المطلوب، مشاهدتك ارقام دون المستوى، ككلبة جرباء حملت في جرو بوبي. ثانية يا جماعة، ثانية. ومشاهداتي ضعف أضعاف ضعفها، أنا الدحيح سيد اليوتيوبي. أفهمتك؟ ها؟ من غير سلام. يلا يا عكاوي اليوتيوبي.